أين أجد أو من أين أحصل أو من أين أشتري المحركات القوية والصغيرة لعمل الاختراعات، محركات التيار المستمر أو محركات الدي موتور. جميع أنواع المحركات بشتى أنواعها وأشكالها وأحجامها وأسعارها تجدها في هذا الفيديو الذي سوف أشاركه معكم. لذلك لو كنت مهتما تابع الفيديو إلى الأخير وقم بعمل إعجاب. في هذا الفيديو سوف أشارك معك أحسن 3 مواقع من الإنترنت يمكنك الشراء منها المحركات القوية، محركات التيار المستمر أو محركات الدي موتور. وللشراء من الإنترنت بطبيعة الحال نحتاج إلى إما حاسوب أو هاتف، ثم ندخل إلى أحد المتصفحات أو متصفح جوجل كروم من الأحسن، ونحتاج إلى هذه ال3 مواقع نقوم بنصب كل واحد على حدة ونقوم بعمل لصق ونبحث في ذلك الموقع. أول موقع نبدأ به وهو موقع أمازون المشهور جدا. جميع هذه الروابط تجدها في أسفل التعليقات أو في الديسكريبشن. المهم نقوم بنسخ أول موقع وهو موقع أمازون، نقوم بالبحث عليه مباشرة في جوجل. إذا كما تلاحظون فأنا أرشح لكم أول موقع هو موقع أمازون، لأنه لديه العديد من المزايا. أولها يشتمل أو يحتوي أو فيه مجموعة كبيرة من المحركات الدي موتور أو محركات التيار المستمر بشتى أنواعها وأشكالها وأحجامها مع أسعار يعني في المتناول. كما تلاحظون سوف أقوم بعمل إطلالة بسيطة. لاحظوا جميع المحركات الدي موتور التي تتخيل أو ربما لم يسبق لك أن رأيتها سوف تجدها في هذا الموقع الرهيب جدا مع اسعار كما قلت لكم في المتناول. بطبيعه الحال ليس فقط المحركات وانما قطع الكترونيه بشتى انواعها واشكالها التي تساعدك في الاختراعات. والان سوف اشارك معكم طريقه الشراء من هذا الموقع. اذا اقترح عليكم ان نشتري هذا النوع من المحركات الدي موتور القوي، فهو مشهور جدا ولديه شعبيه في مجموعه من الاختراعات والابتكارات اليدويه. الشيء الجيد في هذا الموقع قبل ان تضغط على اي صوره للمحرك، لاحظوا في الواجهه يعطيك صوره لذلك المحرك ويعطيك اسمه وقوه تشغيله ومجموعه كبيره من المعلومات، كذلك يعطيك التقييم وبطبيعه الحال يعطيك يعني الثمن. نقوم بالضغط ضغطة واحدة على صورة المحرك الذي قمنا باختياره. أول ملاحظة بالنسبة لعنوان الشراء، هنالك اسم المنتوج الحقيقي يعني بإصداره، إصدار هذا المحرك بالضبط، كذلك اسم الشركة وكذلك التقييم بالنسبة للمحرك وكذلك قوة التشغيل، لاحظوا 3 فولت. كذلك يعطيك صور مختلفة لجميع جوانب هذا المحرك من الأعلى والأسفل واليمين واليسار، وكذلك يعطيك بعض الاختراعات التي يستعمل فيها هذا المحرك، ويعطيك معلومات دقيقة حول هذا المحرك، محرك دي موتور. لاحظوا بالنسبة للعلامة التجارية وسرعته وكذلك الجهد الكهرباء الذي يشتغل به وكذلك المادة من أين مصنوع ومجموعة من المعلومات أخرى. والآن نمر إلى طريقة الشراء. ببساطة نذهب إلى هذه الجهة التي في اليسار كما تلاحظون. لاحظوا أول شيء يظهر لنا وهو ثمن هذا المحرك دي موتور الواحد، كما تلاحظون فهو $6، يعني يمكنكم تحويل هذه العملة إلى دولتك. لاحظوا كذلك هنالك التفاصيل بالنسبة لطريقة التوصيل، هنالك بالأحمر يعني عدد القطع، لاحظوا تبقى 5 قطع فقط. إذا أردت الشراء ببساطة ما عليك سوى الضغط إلى اشتري الآن، وطرق الدفع هي معروفة جدا مثل البطاقة البنكية أو بايونير أو باي بال إلى آخره من طرق الدفع، يعني استعمل التي تناسبك. الآن سوف ننتقل إلى الموقع الثاني وهو موقع علي بابا. نقوم بنسخ هذا الرابط ونضعه في جوجل ثم نقوم بالبحث. كذلك موقع علي بابا فهو موقع كبير جدا ويشتمل أو يتكون أو ضمنه مجموعة كبيرة من أنواع محركات الدي موتور أو محركات التيار المستمر الصغيرة أو الموتور التي نستعملها في الاختراعات. كما تلاحظون يعطيك أشكال وأنواع مختلفة من الألوان والأحجام، وكذلك يعطيك التكلفة أو الثمن يعني السعر يعني واضح مع معلومات هم كل محرك على حدة، كما أنه يعطيك يعني العملة التي تناسب بلدك بشكل أوتوماتيكي. إذا سوف نحاول الشراء من هذا الموقع. مثلا أعجبني هذا المحرك دي موتور، سوف أضغط على صورته ضغطة واحدة. إذا أول شيء نلاحظه بالنسبة للعنوان، ألاحظ هنالك يعني اسم المحرك ونوعه وكذلك قوة تشغيله وكذلك يعني الطراز، كما أنه يعطيك صور مختلفة لجميع الزوايا لهذا المحرك لتأخذ فكرة مسبقة حول هذا المحرك وتتأكد من أنه النوع التي سوف تختاره ليس نوع آخر. وهنا يعطيك السعر أو ثمن المحرك للقطعة، وهنا طريقة الشراء أو الدفع بالنسبة لهذا الموقع. كما تلاحظون مجموعة من الخيارات من بينهم بطاقة بنكية وفيزا ماستر كارد باي بال إلى آخره من بطاقات الدفع. وإذا قمت بنزول الصفحة إلى الأسفل سوف تجد معلومات أكثر دقة عن هذا المحرك وطرق تشغيله وكل شيء يتعلق بطريقة استعماله. والآن نتحول إلى طريقة الشراء من موقع علي إكسبريس. كذلك نفس الطريقة نقوم بنسخ هذا الرابط ونضعه في جوجل ثم نقوم بالبحث عنه مباشرة. وكما تلاحظون هذا هو موقع علي إكسبريس، فهو كذلك يعني يتكون أو فيه مجموعة كبيرة من المحركات الدي موتور والموتور أو المحركات القوية، لكن ليس بمقارنة الموقع الأول والموقع الثاني. الآليين المهم أنه يشتمل على المحركات التي قد نحتاجها، مثلا كما تلاحظون أنواع مختلفة من الأحجام والأشكال مع السعر ويعني معلومات في الصورة الأولية. والآن طريقة الشراء. ببساطة كل ما عليك هو أن تضغط على صورة المحرك الذي قمت باختياره ضغطة واحدة، وكذلك لاحظوا بالنسبة للعنوان فيعطيك الثمن أول خانة ثم يعطيك يعني اسم المحرك الحقيقي ثم يعطيك بعض المعلومات الأخرى. كذلك فهو يعطيك صور مختلفة لجميع الزوايا أو الرؤى لهذا المحرك لكي تعرف بأنه فعلا هذا المحرك الذي تختاره وليس محركا آخر. والآن ننتقل إلى طريقة الشراء. ما عليك سوى أن تنتقل إلى الجهة اليسرى هكذا، ولاحظ أول شيء يظهر لك وهو الثمن وطريقة الشحن والكميات كم من محرك موجود. وبطبيعة الحال إذا أردت الشراء ما عليك سوى أن تضغط على الشراء الآن وسوف يعطيك طرق الدفع لكي تقوم بتأدية الثمن. وإذا سحبت الصفحة إلى الأسفل سوف يعطيك اقتراحات مجموعة من المحركات منتوجات أخرى
قد تنال إعجابك إدارة تشجير. كذلك يعطيك وصف لهذا المحرك الذي قمنا باختياره، ويعطيك صور أكثر وضوحا، كما يعطيك يعني آراء وتقييم يعني ومعلومات كثيرة جدا حول هذا المحرك. وبالتالي بعدما انتهينا من هذا الفيديو، هذه هي أهم أو أحسن 3 مواقع يمكنك الشراء منها عبر الإنترنت لشراء محركات دي سي موتور، يعني محركات صغيرة بشتى أنواعها وأشكالها وبأثمنة يعني في المتناول. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم. لو أعجبكم الفيديو دعمونا بعمل لايك، اشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس توصلوا دائما بإحداث الفيديوهات. إلى اللقاء، نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله.